الماء مسكور ولا مر بقفا الصاحب حجينا. اذكر وما نخاوي الماء هو مسكور ولا مر بقفا الصاحب حجينا. مثل طبع المطر نوقع على الراس يخسى من قال يوم احنا انتجينا. الظلمة ما تطبها غير الاسباع فوت بزودك وهم ضوبينا. ولا مرة الطلب وماكو حجوز قط صفاحك وحشم علينا. إذا مو إحنا نوقف يا اللي فوت بلا